السلام عليكم. احنا في الدخولية او سوق السمك بتاع البوني في مقاطعة البوني. ده السمك المجفف، ده السمك كله سمك. يعني لو انت جيت بتاكل السمك المجفف ده السمك ده بكم؟ السمك القدام ب 2000 او ورقه ب 2000. انتوا طولت في السوق ده هنا؟ سوق كيف معكم؟ ماشي كويس السوق؟ السوق والله ايام ده تعبان. تعبان ليه؟ لانه الناس بسيطين. الناس ما شغاله هنا ب 1000 جنيه 1000 جنيه بس لسه ما في زباين. السمك ده حسب ب 1000 جنيه، ده اقل حاجه يكون 3 4 رطال. ده 1000 جنيه 1000 جنيه بس. ده دخوليه يعني كله انواع. عين ده سمك يا جماعه بتاع النيل، ده سمك بتاع البحر. النوك ده جاي، النوك ده جديد. نوت جديد جايبينه من وين؟ جاي من البحر هنا. من دانجي. البحر اسمه دانجي، ده هو نفس اليابوس ولا ياتو؟ ده كله بحر واحد. يعني عيني ده النوك، وده السمك الجاف، وده النوك تاني هنا. وبلبوط. كده بلبوط، ده كده افتح البلبوط نشوف البلبوط ده بلبوط رين شعر. يا شوف السمك ده شنو ده شنو ده سمك بلبوط. اي بلبوط ده حي باقي محيين مش؟ ايوه ده سوق السمك كله، ده سوق السمك. ده طرابيس، يعني الطرابيس دي من هنا لغايه هناك، لغايه العربيه ديك، ده كله لغايه الاخر، ده كله ده سوق السمك. حبينا انه نعكس لكم الصوره، يعني الحياه يعني ما شاء الله. ده هنا ده هناك. لكن انا امبارح لما جيت شفت البندوره دي قلت دي بندوره شنو صغيره كده دي، لكن دي بندوره طبيعيه مش ملحه للملحه.